نبداو دابا على بركة الله. هانتوما البديه دايما كناخد دوك القنيتات كندير فيهم اول عين وغادي نطلعها مصموطه البنات. هانتوما شوفوا كيفاش غادي ندير ليها، ندخل البره ونثبت الخيط ديالي ونبدا نخدم خدمه عاديه. نبدا نزيد بوحده من اليمين وحده في اليسار ونبقى غادا ومستمره على هذا المنوال حتى نكمل القياس اللي باغا في الكوزه. هاد الخدمه ديال البنات كتجي رائعه بزاف، كتعجبني انايا هاد الكوزه ديال الجاكار كتجي رائعه. هانتوما غير بشويه باش تجيكم دقه واختها. حاولوا انكم تخشيو في العين ديال الخدمه، يعني ما تخشيوش، ما تشدوش الخيط مزيان باش ما تجيكمش مخربقه ومستعمر. هانتوما كنزيد عين في اليمين وعين في اليسار وتنبقى غادا مستمره حتى تكون عندي نصف كوزه، ونبقى نستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكملها. دابا البنات بعد ما كملت الكوزه، انتما كما كتلاحظوا هنا عندي 26 دقه وغنقسمها على جوج، اذا عندي 13. في الاول غادي نخدم 12 العين وغادي نرجع. هذيك 13 ما غاديش نخدم فيها، اذا غادي نخدم 12 عين. دابا هنا خدمت 12 غادي نطلع ونبقى غادا وكنقص. دابا غنرجع ب 12، طلعت ب 12 نرجع ب 12، نعاود ثاني نطلع ب 11 ونرجع ب 11، نطلع ب 10 ونرجع ب 10، غادا وكنقص وحده حتى نكمل نصف الكوزه الثانيه اللي عندي بهذه الطريقه هذه ونرجع. هانتوما كتشوفوا كيفاش كندير لها. كنظن ان العمليه راها ساهله بزاف، يعني حتى بالنسبه للمبتدئات يمكن ليهم يخدموا هاد الراندا، راها ساهله بزاف والمنظر ديالها كيجي رائع. الكوزه ديال الجاكار العاديه يعني ما فيها لا تخرق لا والو، كتجي مصموطه. وهانتوما دابا غادي نطلع ب 11، يعني غادي نقص عين ونبقى غادا، يعني 11 نرجع ب 11، نطلع ب 10 نرجع ب 10، نطلع ب 9 نرجع ب 9، نطلع ب 8 نرجع ب 8، هكذا حتى نوصل للعين وحده. ونبقى مستمره البنات ونرجع لكم بعد ما نكملها باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش غتجي. ونبداو الكوزه الوسطانيه. بعد ما كملت العيون من اليمين ومن اليسار وانا غادا كنقص، تزيدوا لي عندي وحيده هنا وحيده في اليمين وحيده في اليسار. هانتوما دابا غادي نكون واحد نصف كوزه. شوفوني البنات كيفاش غادي نبدا. غادي ناخذ دوك العوينات اللي نقصت منهم هما اللي غنتبازا عليهم باش غنبدا نخدم. هانتوما وعندي تما كاينه دقه في الوسط، هذيك رقم 13، عندي جوج هما اللي غنتبازا عليهم باش غنبدا نزيد العيون باش تبقى غادا وكتعرض ونكمل صافي. ونكمل بهذه الطريقه هذه هانتوما كيف ما كتلاحظوا، ونبقى غادا على هذا المنوال حتى نكمل نصف الكوزه اللي عندي. وعاد غادي نطلع بالنصف الاخر اللي غنبقى غادا وكنقص فيه. هانتوما غير تبعوا معايا وراه غتجيكم العمليه ساهله بزاف بزاف بزاف. خاصها يديكم تكون خفيفه عليها صافي. ونستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل نصف الكوزه اللي عندي انا. هانتوما البنات الراندا ماشي شي حاجه اللي صعيبه، واللي بغات دير فيها راسها راه غادي تتعلم ليها
وهي كما كتعرفوا راها مربحه، يعني تخدمي تجربه هكذا تكون خفيفه في 15 يوم كتدخل عليك بواحد الرزيق اللي هو مفيد، وتقدري تعاوني به راسك وتعاوني به عائلتك. وعلاش لا الانسان ما يخدمش، ما يهزش البرا ولا راه صنعه زينه وبغاها ربي، يعني اي حاجه راها مفيده. كنتمنى انكم تتبعوا غير الخطوات اللي كنعطيكم، غادي تستافدوا بزاف. وان شاء الله القناه ديالي راه غادي ندير فيها بزاف ديال انواع ديال لابغودغي والتنبات والحياكه، اي حاجه طيح لكم على البال ان شاء الله غنديرها لكم باش تعلموا هادشي اللي تفرست راها مزيانه. المهم نستمر بهذه الطريقه هذه حتى نكمل نصف البوزه اللي عندي، ونرجع لكم ان شاء الله في الشكل ديالها ماشي النهائي، ولكن الشكل ديال الكوزه باش غنبدا نقص ان شاء الله. دابا بعد ما كملت نصف الكوزه، ها نتوما شوفوا كيفاش جات، ها هي كملات نصف الكوزه كملات. دابا كيف ما طلعت كنزيد، دابا غنبقى غادا وكنقص باش تكمل عندي كوزه. دابا غنبدا على بركه الله. ها نتوما شوفوا دابا غنبدا نرجع. قبيله ضربت 12 وحبست، دابا ما غنضرب لا 12 لا والو، غنمشي حتى للاخر. هانتوما تبعوا معايا، غنقص عين من اليمين وعين من اليسار ونبقى غاده بهذه الطريقه. بقى غاده وكنقص عين من اليمين وعين من اليسار. كيف ما زدت عين في اليمين وعين في اليسار غادي نبدا نقص دابا. هانتوما كنظن ان الطريقه راه واضحه. دابا ما غنقسم لا كوزه لا حتى شي حاجه، دابا غنخدم عادي بحال اللي تنخدم رده عاديه، غير هي في الجناب غنبدا نقص عين بعين. العمليه واضحه البنات، ونستمر بهذه الطريقه هذه بحال هكذا. شتي انا مشيت حتى الاخر، ولكن ما غنضربش في الثوب، غادي نضرب في الخوا، يعني غادي نقص عين ونبقى غدا مستمره هكذا حتى نكمل الكوزه اللي عندي صافي. ونبقى غدا بهذه الطريقه هذه. كنظن انها واضحه بالنسبه لكم. كيف ما تنقول لكم البنات، راه راندا اللي تعلم ليها راها ما غاديش يتعلم ليها باطل. الا ما خدمش حوايجو راه يخدم حوايج الناس ويربح فليسات من موراها، يعاون راسو ويعاون وليداتو. المهم راسو هو الاول، بعدا يعاون راسو هو الاول، وحتى في لا مونطاليتي ديالو غادي يتبدل، غيولي عنده واحد الهدف يقوم به، يعني ماشي الفراغ. بعد مرات راه الشقه كيتقاضى وكلشي انسان تيبقى بالك عشيات. اذا علاش ما يستغلش انه يخدم يدير شي حاجه صنعه في يديه يستافد منها. انا هادشي اللي تنقول، لان الصنعه خلاتها الوالده ديالي ولا الناس القدام يقول لك الا ما كسات تغني ويمكن كتزيد في العمر. هانتوما البنات دابا كيف ما كتلاحظوا انا كملت الكوزه. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي، يعني تنبقى غادا وكنقص. انا كملتها. دابا غادي نبدا نزيد في الموف الثاني، الموف مفتوح غنبدا نخدم به، يعني غنبدا نبقى غادا وكنزيد غادا وكنزيد بحال اللي درت في النوبه الاولى وانسي دو سويت. هانتوما غنبدا بهذوك التقيبات اللي كندير، يعني اللي كنقص فيهم راه هما اللي كنخدم عليهم. هانتوما البنات غير لاحظوا مزيان، راها عمليه واضحه للغايه. هانتوما شوفوا كيفاش غادي ندير ونستمر بهذه الطريقه هذه. كتجي رائعه الكوزه هذه، يعني الراندا منقوشه بها فيها، يعني كتجي زوينه بزاف. انا بعدا كتعجبني، كتجيني احسن من الراندا البلديه
اللي كيكون فيها تزرباطي ولا البريد. هذه كتجي عصريه وزوينه وديال يعني ديال هاد لا جينيراسيون اللي طالعه دابا، ما كتعطي واحد لو شارم واحد اخر. يعني كتجي روميه، الجلابه كتجي روميه، ما كتجيش بلديه بزاف. الجلابه البلديه كنبغيوها غير المناسبات، مي بحال هكذا جلاب روميين كنبغيوهم اليامات العاديه هكذا. الا كنا خارجين غير شي خريجه خفيفه، ولا مثلا غادي للخدمه يمكن لينا نلبسوهم، يعني كيجيو خفيفين او زعما المهم كيجيو زوينين في اللبسه، يعني روميين كيجيو زوينين ما متقنينش بزاف. هانتوما كما كتلاحظوا البنات، انا كنزيد في العيون، كنبقى غدا وكنزيد بهذه الطريقه هذه حتى نكمل الكميه اللي عندي. هانتوما الا لاحظتوا نبقى غاده مستمره حتى نطلع الفوق، يعني كيف ما هنايا هبط غادي نعاود نطلع باش تكون عندي واحد الفي، ونستمر البنات ونرجع. هانتوما البنات دابا بعد ما طلعت الطريقه الثانيه، هانتوما الفي الثانيه ها هي. دابا غنمشي للجهه الاخرى غنبدا فيها حتى هي نخدمها بهذه الطريقه حتى نكون تبان ليا الكوزه ديالي الوسطانيه طالعه مزيان. وهكذا غنحصل على الشكل ديال الكوزه النهائي باذن الله. المهم نستمر بهذه الطريقه هذه البنات حتى نكملها ونرجع لكم باش نوريكم الشكل النهائي ديالها باذن الله. كنظن ان الشرح يكون مبسط وواضح وتعجبكم هذه الكوزه هذه وتجربوها، راها كتجي رائعه للغايه. ومازال غادي نوريكم يعني غادي ندخل فيها التنبات في الجناب، غنوريكم الطريقه ديالها. المهم الجلابه راه باقي ما كملاتش، غنوريها لكم زاد يعني من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه النهائيه ديالها منين غادي توقف الجلابه باذن الله. دابا البنات هانتوما كيف ما كتشوفوا كيف ما كملت الكوزه، هاي دابا قدام كملتو كيف ما شرحت لكم البنات. ها هي دابا الكوزه ديالنا كملت هانتوما بهذا الشكل هذا. دابا كيف ما قلت لكم قبيله ان الثوق ها هو يتقلب بهذه الطريقه هذه بحال هكذا، كيجي الكول ديال الجلابه بهذه الطريقه هانتوما كتجي فينيه. دابا من هنايا راها مخدومه مقلوبه. دابا هذه ما كتبقاش تبان، ملي كتجيبوا عليها الجلابه بحال هكذا تتكون الجلابه الفينيه مخدومه مزيان. دابا هذه غير البدايه حتى تكمل الجلابه ان شاء الله، وديك الساعه غادي نوريكم الشكل النهائي ديالها.